السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ متابعين قناة أكلة بسيطة. ان شاء الله النهاردة هعمل لكم العيش الصاج او العيش السوري او العيش الشامي بحشوة مختلفة غير الشاورما. انتظرونا واتفرجوا على الفيديو وان شاء الله يعجبكم. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يصلكم كل جديد ان شاء الله من الفيديوهات. هنجيب معانا نص كيلو دقيق ابيض، كوبايه ميه سخنه، ذره ملح، معلقه سكر، هنبتدي نعجن ميه عشان سخنه. هعملها الاول، بقلبها بالمعلقه الاول. بسم الله. هنعجن كويس كده. هنجيب كمان نص كوبايه ميه سخنه برضو، نقلب كل المكونات كده مع بعض كويس. هنعجن بقى بايدينا، بس قبل ما نعجن بايدينا هنحط معلقه زيت. بسم الله. لازم نعجن كويس جدا عشان يبقى فيه مطة. العيش السوري ده او العيش الشامي او عيش الشاورما هي كلها مسميات، نتيجة واحدة. نعجن كويس، نقعد حوالي ربع ساعة نعجن فيه كده. العجينة بتاعتنا بعد ما عجناها ربع ساعة تقريبا كده بقى فيها المطة دي. هنركنها بقى شوية ترتاح ربع ساعة كمان. هنقطعها ونفردها. هوريكم بتتفرد ازاي ونسويها ازاي على البوتاجاز من فوق. بعد ما ترتاح ربع ساعة كورته كده وحدات متساوية. دلوقتي هنفرده بقى، هوريكم هنفرده ازاي ونسويه ازاي كده. بسم الله. نجيب دقيق كده نحطه تحتيها، هنجيب لازم تكون عندنا العجلة دي عشان الفرد، عشان تخليه طبقة رقيقة خالص زي اللي احنا بنشتريه من بره. بس ده الفرق ما بينه وبين اللي ده مضمون ومعمول على قد ايدينا، على ايدينا يعني ضامنينه عاملينه ازاي في البيت. وطبعا التكلفة بتاعته بتبقى قليلة عن التكلفة اللي احنا بنشتريه من بره. هقعد افردها كده كتير لغاية ما تبقى رقيقة خالص. طبعا انتوا بتتحكموا في الحجم، عايزينه كبير عايزينه صغير، انتوا بتتحكموا فيه كده. لسه شوية. نفرد تاني. هنيجي بقى كده هي فردة خلاص فردت. هنيجي نسويها بقى. هنجيب كده صينية ونكفيها على البوتاجاز ونحط بقى العيش بتاعنا. بسم الله. لازم تكون سخنة. اول ما نلاقيها كده تغير لونها كده نقلبها على الناحية التانية. شايفين الشكل؟ قلب كده كده، نقلب على الناحية التانية كمان. طبعا هو كده ما بيبقاش استوى تمام السوا، هو بياخد
تقريبا نص سوا كده، وبنسويه بقى بالحشوه بتاعته في الطاسه. هوريها لكم برده ازاي في نفس الفيديو ده. هنحشيه النهارده، هنعمله بالصدق والخضار واي جبنه عندنا في البيت. هو كده خلاص تمام. هنرفعها بقى ونكمل الباقيين. شايفينه طري ازاي؟ بصوا. هنحطه بقى هنحطهم كده في صينيه ونغطيهم بفوطه نظيفه على ما نكمل الباقي عشان ما ينشفش. العيش السوري بتاعنا بعد ما خلصناه شايفينه طري ازاي. طبعا لازم نغطيه عشان ما ينشفش. النص كيلو عمل لي 10 وحدات من السوري او عيش الشاورما. هحشيهم بقى بالحشوه اللي انا مجهزاها، هوريها لكم ازاي بنسويه في الطاسه. لو وصلت لهذا الجزء من الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك احدث فيديوهاتي. دلوقتي هنحشي العيش السوري اللي احنا عملناه او عيش الصاج بتاعنا. انا عندي حشوه مجهزاها صدق بالخضار، بصل وفلفل وجزر وطماطم. هنحشيها بسم الله. نحطه كده في النص، اوريكم واحده هتتعمل ازاي. كده لو عندنا اي جبنه متوفره في البيت نحط عليها. هنتنيها بقى كده من الجنب والجنب ده، نعملها كده نفس اللفه دي عشان ما تفكش مننا. هنجيب بقى طاسه نحط فيها معلقه سمنه سخنه نسخنها، ونحط فيها العيش بتاعنا. هنعمل واحده تانية. ممكن عندنا زيتون برضو، نحط زيتون. عندنا اي حاجه، اي اضافات انتوا عايزاها تحطيها هتحطيها كده. هنقفلها برضو من الجنب ده نفس الطريقه كده، ونحطها برضو في الطاسه ونتابعها بقى لما تاخد لون. نيجي نقلبها على الناحيه التانيه. شوفوا الاولانيه كده لسه كده زي ما هي. كده قلبناهم. بصوا اللون، خدوا اللون الذهبي كده. نضغط عليهم كده. اطلعها في طبق التقديم وهوريها لكم شكلها هيبقى عامل ازاي. ده الشكل النهائي لسندوتشات العيش السوري بالصدق، محشيه بالصدق. ممكن تحشوها شاورما، ممكن فراخ او لحمه زي ما تحبوا، جبن كده. هعملكم انا عامله قبل كده فيديو للشاورما، ممكن تشوفوه وانا هسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف. شايفين المنظر كده بالهنا والشفا. طبعا هنقدم معاها كاتشب برضو، احنا عاملين الكاتشب في فيديو سابق قبل كده برضو، هسيب لكم الرابط بتاعه. وسلطه التوميه برضو عملناها قبل كده، هسيب لكم الرابط بتاعها اسفل صندوق الوصف. وبالهنا والشفا.